المباراة كانت صعبة امام فريق الكاميروني، دخلنا في المباراة بصعوبة كبيرة واللاعبين كانوا متاثرين نفسيا كثير. الدور 16 وكان ضغط عليهم، والحمد لله بعد الشوط الثاني ولقينا حلول. الفريق الكاميروني هذا كان قوي خاصة في المركز 2، لما لقينا كما يقولوا les solutions، لقينا كيفاش نغلقوا على اللاعب و déstabilisينا شوية الاستقبال تاعهم. نقدروا نقولوا الفريق الكاميروني شغل نقص مستواه وقدرنا نكمل المباراة خاصة ب rythme عالي. الحمد لله، هو احنا طموحاتنا نروحوا ابعد شيء ممكن في هذه البطولة الافريقيه، ودائما نتكلم مع اللاعبين ونقولوا احنا نحضروا مباراة بمباراه، والمباراة الجاية مرحبا بها، وان شاء الله نديروا اللي علينا واللاعبين يديروا اللي عليهم ان شاء الله. الحمد لله، البطولة في هذه المرة الثانية في تاع النوادي نروح نشاركوا. الحق كان تنظيم جيد جدا ومستوى راقي في التنظيم، النقل، الصالات. الحمد لله كان تنظيم جيد جدا نقول.